هانتوما الاخوان، ما شاء الله تبارك الرحمن. زين زين، تبارك الله زين. شحال كيقول فيه؟ شحال تيقول؟ 130. ما شاء الله. كاين الثمن شويه، المهم المليح راه داير الثمن. هذاك الشيء اللي كاين. واش باك السوق نازل اليوم ولا طالع ولا بينه وبين؟ حيت باقي الوقت 15، فهمتي؟ يلاه باقي الشاري ما يدخلش دابا، الشاري باقي ما داخلش. ومنين المركز ديالو؟ من هنا ولا 90 دكاله. ولاد سعيد الاخوان. اه ولا 90 ماشي دكاله. شحال خير ابوي؟ 160، اللهم بارك. شحال باغي؟ عطاوه عطاوه. عطاهم 160 وباغي 180. تبارك الله، تا هو هذا احسن حولي، اللهم بارك. اثنين ولا اربعة هاد؟ تا تبارك الله اثنين. ومنين المركز ابويا؟ دكالي ولد عمي. كالا. هنا بلاصه حنا حد ولاد عيسى، طريق الوالديه. سيدي بالنور، انا خميس زمامنا. هذا ها دكاله مع بعضيات. انا الخير ديال البلاد يا وليدي، خير ديال ولاد عمي، اللهم بارك اللهم بارك. انت سيدي بالنور ولد بلادنا هذا. ولد عمنا، ولد عمنا دكالي، اللهم بارك اللهم بارك. الله يسهل عليك ولد عمي. كاين المعنى. مرحبا. الله يحفظك. تبارك الله. وانا ابويا مول المليح باع وراه. دورش دورش، تبارك الله عليكم، الله يغلبنا عليهم. اللهم امين. الله يغلبنا عليهم. اللهم امين. ان شاء الله كلشي غيعيد. ان شاء الله. تبارك بإذن الله عليكم. ان شاء الله. ها الخير مولانا. ها انا ابويا السوق ما بقى فيه والو.